إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. الله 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 الله. سبحان الله. وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. الله الله الله. سبحان الله. إن الله نعم ما يعظكم به. سبحان الله. إن الله كان سميعا بصيرا. سبحان الله. الله الله الله. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. سبحان الله. الله. سبحان الله. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. الله الله الله. الله الله. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله. الله الله الله. فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون. الله الله. ما شاء الله ما شاء الله. إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. لا إله إلا الله. سبحان الله. سبحان الله. لا إله إلا الله. ذلك خير وأحسن جزاك الله. جزاك الله. تأويلا. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان. الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى. الله الله الله. وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. الله الله ما شاء الله. يعظكم لعلكم تذكرون. سبحان الله. سبحان الله. جزاك الله. ما شاء الله. صدق الله العظيم.